Hello tout le monde, j'espère que vous allez bien. اليوم جبت لكم la recette تاع اكل الشوارع made in home، بزاف بنينه وسهلة وثمثم. كي تكوني متفنينه يا مدام باش ديري الماكلة، ما عليك وعلى هاد la recette، تجي بنينه وسهلة وثمثم، وكامل اللي يقولوا لك يعطيك الصحة كي درتيها. نحتاجو جوج حبات بصل متوسطين الحجم، ونحتاجو زوج قرون فلفل يكون حار، ونحتاجو زوج حبات طماطم ثاني يكونوا متوسطين ولا حبه كبيرة تفي بالغرض، ونحتاجو les escalopes صدر. واش عندكم؟ رطل، نص رطل، كيلو، على حسب عدد الافراد تاع العائلة، نتيا تتحكمي في ال quantité. نقطعوهم كامل des petits carreaux بدون استثناءات. en parallèle نحطو طاجين ولا مقلة كيما هذه، واش عندكم، ديروا شحمه فيها وخليوها تذوب très très bien. من بعد نهزو الثوم نجمروها مع هذيك الشحمه، ومن بعد نرميو عليها البصله تاعنا والفلفل، نخليوهم يذبالو très très bien يا مدام. نزيدو عليهم فلفل كحل، les épices تاع الكبده والكزبر مرحي والملح، ونقعدو نشوحو فيهم هكذا كيما راكي تشوفي. ومن بعد نزيدو لهم الطوماطيش يا مدام، ونكملو نذبلوه très très bien حتى يطلق البنه على بعضها. هنا راكم تشوفوا جبت نص تيبانه خبز حطيتها في les bordures باش تشرب هذيك البنه تاع ريحه الشوا وكاع. نزيدو عليها الدجاج، ونزيد لها شوية شحمه parce que حسيت درت لها شوية، وهكذا ونجمرو شوية هذاك الخبز تاعنا ونديرو des sandwichs. وش هي طيبة اكله تاع الشوارع 100% made in home. هنا نكونوا لحقنا نهاية هذا الفيديو، ما تنساوش تشيري وتابوني وديروا لي des commentaires شابين كيما نتوما، ودمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.